ماكينة شيمانو كاتانا. المكنة فيها صوت تكة مع التحميل عليها، في عضة كده فيها بتحصل مع الحلة. ان شاء الله هنفك المكنة مع بعض دلوقتي، نشوف هنفكها ازاي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. فيديو جديد إن شاء الله النهاردة لصيانة ماكينة شيمانو كاتانا. المكنة فيها صوت كده تكة مع التحميل عليها، يعني بصوا حضراتكم في عضة كده فيها بتحصل مع الحلة. المسمار اللي ماسك العمود هو اللي مهوي شوية. على بركة الله هنفك المكنة. بسم الله. نفك الدراع. عايز تنضف. بسم الله الرحمن الرحيم. هنفك الوردة ديت. ناخد بالنا دي كانت هنا ودي هنا بالشكل ده. في هنا مسمار اللي هو بيخلي الصامولة ما تلفش. مفتاح 12. هنا الفك عادي مش زي المكنة التانية اللي شفناها في الفيديو عكس الربط. طلعت معايا الصامولة. بسم الله. طلعنا البيك اب. طبعا هنا مجموعة الانترفيرس هنسيبها دلوقتي زي ما هي. نبدأ نفك جسم المكنة. نفك هنا المسمار ده. طبعا المكنة فيها تراب ورملة، نحاول ننضفها. هننضفها باستخدام فرشة زي دي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. دي الماكينة من جوه شيمانو كاتانا. نبدأ نشوف بقى التروس بتاعتنا والشحم. طبعا زي ما انتوا شايفين يعني يعتبر خلاص اتاكل، الشحم مش موجود مع الترس. بسم الله. هنا في جلبة او بلية كده، المفروض ان دي بلية، انما المفاجأة هنا ان دي طلعت مش بلية، دي طلعت جلبة بلاستيك عادي. وانا كنت متوقع انها تكون بلية هي كمان، يعني مفيش هنا في القعدة حتى بلية ولا حاجة، يا دوب التروس وخلاص. لكن الماكينة مش وحشة، ممكن فيما بعد نجيب بلية ديت لو عايزين نعوم اكتر في المكنة. الترس ما شاء الله عليه كويس مش وحش. ده السبب بتاع الصوت، شايفين هنا في خلل كده بيحصل. نحاول نفك ونشوف المشكلة دي جاية منين. احيانا بيكون الشحم برضو خلص من بين الشاكوش ده، فبيعمل التكة دي، بيبقى فيه بوش كده. بسم الله. هنبدأ ننزل العمود ده بالراحة. ده العمود التاني اللي بيمشي عليه الشاكوش، وده الحدافة او الشاكوش. في الغالب هنا بيكون الشحم قليل فبيحصل البوش ده. بنملى هنا المكان ده شحم وبيرجع البوش ده يروح بإذن الله. معايا شحم خفيف جدا، هبدأ أملى الفراغ ده شحم. بسم الله. مش محتاج أكتر من كده. طبعا الشحم ده شحم خفيف جدا، مفيش مانع ندي هنا الترس ده نقطة شحم. ما نكترش عشان خاطر المكنة ما تتقلش معانا. وننبه تاني ده شحم خفيف جدا يا جماعة. نبدأ نرجع العمود تاني مكانه، نديله مسحة. المسمار بتاعها اهوت. نتأكد ان المسمار بات في مكانه وربطناه كويس. عندي العمود التاني ده اللي بيمشي عليه الحدافة، نديله مسحة. بيركب بالشكل ده هنا مع العمود ده مع الحدافة. اديله حاجة بسيطة جدا لا تذكر من الشحم. نفس الشيء هنا.
تشعيرة شحم صغيرة. الشحم هنا مفيش خالص، محتاج نحط له شحم. الرز دي لازم تشحم، ما نكترش زي ما قلنا، يدهن جسمه. نرجع الجلبة دي مكانها. بسم الله. هنا البوش اختفى اللي كان موجود، الحمد لله. بسم الله، نبدأ نقفل. نبص على الفرامل بتاعتها بالمرة. ما شاء الله الفرامل بقت كويسة جدا. وبكده الحمد لله خلصنا الفيديو بتاع النهارده. تابعنا عشان يوصلك كل جديد منا. اشترك في القناة وفعل جرس التنبيهات عشان ان شاء الله هننزل حاجات مفيدة الفترة الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.